يا رب لك أسلمت نفسي وعليك توكلت يا إلهي، فلا تخزني ولا تشمت بي أعدائي، فأنت يا رب لا تخيب رجاء المتقين، لكنك تخزي الخون الكاذبين. ربي عرفني طريقك وعلمني كيف أتبع سبيلك. يا رب اهدني إلى الحق وبصرني، فأنت ربي ومنقذي وعليك دوما توكلي. يا رب اذكر رحمتك بي وأنك بمحبتك دوما غمرتني. رب استر ذنوب ومعاصي صبايا واكشف عن لطفك، وفي رحمتك اذكرني. يا رب أنت البر الودود، وأنت من تهدي العاصين إلى سبيلك، ترشد المتوكلين عليك إلى الحق وتعلمهم طريقك. كل طرقك يا رب لطف ورحمة لمن يطيعك ويحفظ عهدك. بحق اسمك يا ربي اغفر لي، فقد عظم ذنبي، فكل المخلصين في عبادتك تهديهم إلى سبيلك بحسب مشيئتك، فيعيشوا في نعمة ونسلهم يرثون العهد من بعدهم. فأنت تلطف بالمتقين من عبادك وترشدهم ليحفظوا عهدك. يا رب دوما تتطلع إليك عيني، لأنك من الفخ تنقذني. ربي إني وحيد ومكروب، فالتفت إلي وارحمني. يا رب زادت هموم قلبي، فبرحمتك فرج عني كربي. ربي معصيتي أذلتني، فبلطف منك اغفر لي ذنبي. يا رب أنت ترى كثرة أعدائي، وأنت تعلم كم يكرهونني. ربي لك لجأت، فاحفظني ولا تخيب أملي. يا رب عصمني بالأمانة والاستقامة، فإني توكلت عليك من كل قلبي. فيا رب نجي كل المؤمنين بك، وخلصهم من كل ضيق بقدرتك.